ضفاير البيتزا بالصوص الأبيض، طبعا بالشكل ده شهادتي فيها أكيد مجروحة، جربوها وحسب لكم التعليق. في العجانة حضيف موية والحليب، وحضيف عليهم السكر والخميرة وحقلبهم مع بعض، حضيف عليهم بيضة ورشة ملح، وحنقلب تاني ونبدأ نضيف الدقيق شوية شوية ونعجن إلى ما تطلع معايا عجينة طرية وتلصق في اليد. حضيف عليها زبدة وأعجنها تاني وأسيبها تخمر. في ده الوقت نجهز الصوص الأبيض، زيت أضفت عليه الثوم قلبته شوية وبعدها أضفت عليه الدقيق، نرجع نقلبهم تاني إلى ما يتحمصوا ويتغير لونهم. حنضيف عليهم كريمة الطبخ ونقلبهم مع بعض، حنضيف عليهم الملح والفلفل الأسود، نرجع نقلب إلى ما يتقل قوامهم وكده صار جاهز. بالنسبة للحشوة تقدروا تتفننوا فيها زي ما تحبوا، أنا أضفت بصل وطماطم فلفل رومي ومرتديلا وتركي، ودحين حنبدأ نجهز العجينة. قطعتها لقطع متساوية، وزن كل واحدة فيهم تقريبا 100 جرام، وشكلتهم كرات وسبتهم يرتاحوا، بعدها بدأت أشتغل فيها. فردتها على شكل دائري وبدأت أشكلها بنفس الطريقة الموضحة في الفيديو. لو حسيتوا التعامل معاها صعب وقت التشكيل، أدهنوا يدكم بشوية زيت وانتوا بتشكلوها عشان تزبط معاكم الضفاير أكتر وتكون متماسكة أكتر. وكده صارت جاهزة، سبتها تخمر كمان 10 دقايق، وبعدها ضغطت عليها من الوسط شوية عشان أقدر أحط الحشوة. أضفت الحشوة وأضفت عليها الخضار والمرتديلا والتركي وجبنة موزاريلا، ورشت الوش شوية ببهارات البيتزا. دهنت الأطراف بخليط من صفار البيض والحليب، ودخلتها على فرن مسبق التسخين إلى ما أخذت لون ذهبي حلو واستوت وصارت جاهزة. كده بعد ما خرجت جربوها إن شاء الله تعجبكم، وبألف عافية.